المجال للطبقة السائدة في مصر أنها تلقى حلول، لأن ما يقع في مصر الآن ماشي قضية أن المصريين بغاو واحد رئيس منتخب بشكل ديمقراطي، هذا البداية ديال الطلب، ولكن علاش بغاو الناس رئيس منتخب بطريقة ديمقراطية؟ لأنه كيتسناو منه يلبي لهم المطالب الاجتماعية ديالهم. الشعب المصري مستوى البطالة وديال التردي ديال الوضع المعيشي ديالو جعل أنه المسألة الاجتماعية اليوم في مصر هي المحرك ديال هذوك النضالات. راه ماشي حبا بواحد الرئيس المنتخب كيوقع هادشي اللي كيوقع لأنه كاين انتظارات اجتماعية ضخمة هائلة جدا هي نتيجة عقود من تطبيق سياسات رأسمالية وحشية في مصر، وكذلك ديال الاغتناء ديال الطبقة الرأسمالية في مصر بأساليب ديال الناب بحال هادشي اللي عندنا اللي كنسميوه الفساد وضرب أرقام قياسية. إذا هذه الوضعية يعني في ظل هذه المعطيات الرئيسية اللي قلت ديال أنه مازال ما كايناش قوة قائمة اللي غادي تدفع السيرورات الدولية للنهاية ديالها بما في تحقيق التطلعات الاجتماعية ديال الجماهير، هو أمر ليس بالهين، لأنه يقتضي يعني الدخول في الطبقة البرجوازية المصرية، نزع الملكية باش تلبي المطالب ديال الناس. خارج هذاك الشيء راه ما كايناش شي إمكانية التلبية ديال المطالب ديال الناس، خاص الثروة ديال البلاد يعاد النظر في التوسيع ديالها، وهذا الشيء طبعا كيعني انك تمس هذاك الحق المقدس ديال التملك الفردي بان تضرب المصالح ديال البرجوازيه المصريه. ما دام هذه القوى اليساريه من هذا النموذج مازال ما متطورش في مصر، تيبقى عند الطبقه السائده في مصر، وفي المقدمه ديالها طبعا الجيش، لانه الجيش هو النواه الصلبه ديال جهاز الدوله البرجوازيه في مصر، واللي طبعا حتى عنده يعني قنوات ديال كتفعل فيه، قنوات ديال الامبرياليه كتفعل في هذاك الجيش، نظرا لانه كاين مصالح عند الامبرياليه في هذيك المنطقه، وكيهمها ان ذاك الوضع الثوري تحتوى ماشي غير في مصر ولكن في كاع البلدان اللي انفجر فيها. كتبقى الامكانيه عند هذاك الجيش والبرجوازيه ديال مصر كلها والامبرياليه اللي ترعى هذيك البرجوازيه انها تلقى حلول طبعا جزئيه اللي يمكن تحتوي هذاك الوضع، بالخصوص في غياب قوه يساريه اللي غادي تدفع السيرورات الثوريه للنهايه ديالها. الامكانيه اللي متاحه اليوم للجيش في مصر هو يلقى واحد المونابارت اللي غادي يوضع راسو فوق ظاهريا فوق الطبقات، وغادي يضرب جزئيا المصالح ديال البرجوازيه باش يلبي جزئيا طرف من المطالب ديال الناس باش يحتوي هذيك الحاله. وطبعا خارج هذا السيناريو كاين السيناريو ديال ديك السيروره توصل يعني للنهايه ديالها، بمعنى ان الكادحين ديال مصر يحققوا واحد الديمقراطيه شامله على جميع الاصعده، وهذا الشيء طبعا اللي كيخص المناضلين في مصر يعملوا من اجله. طبعا لا يمكن الادعاء ان الواحد راه فاهم هذه السيرورات بالكامل، وبالتالي لان اي سيروره ثوريه كتجيب دائما الجديد. ما عمرت في التاريخ ديال الشعوب شي ثوره استنسخت الثوره اللي اخرى كانت قبل منها، كل ثوره عندها الفراده ديالها وعندها الخصوصيه ديالها. طبعا كتبقى المحددات في اخر المطاف ديال اي ثوره هي راه وحده، هو التناقضات ديال المجتمع، وملي كيوصل للبلوكاج وكيخص ينقص ثوره اخرى وكتنفجر هذه التناقضات، هذا معطى جوهري. ولكن يبقى مع ذلك في الاشكال وفي الاهداف في الوتيره واحد العدد ديال الخصوصيات، راه كل ثوره فريده من نوعها، وهذا الشيء اللي كيوقع الان في مصر هو كذلك تيدخل في هذاك المضمار ديال ثوره فريده من نوعها. ما يمكنش الواحد يدعي راه عنده الاليات باش يفهم ويتنبأ فين غاديه بالكامل الى اخره. هادشي كله اللي كنقولوا محاولات للاحاطه يقولها الواحد بكل تواضع، لانه حتى واحد ما كان كيتصور هذا الشيء اللي وقع بما فيه هذه الاقاله ديال مرسي بديك الطريقه وبديك السرعه وذاك النوع ديال المبادره الشعبيه اللي كانت حتى واحد ما كان كيتوقع. وكذلك فلننتظر مفاجات عاود من هذاك القبيل يعني اللي غير مرتقبه يعني على جميع الاصعده، بما فيه هذيك الحركه العماليه الان اللي كتختمر في مصر ومازال ما عندهاش دور قيادي. راه ممكن التجربه اللي كتراكم العمال ديال مصر يوصلوا للمستوى ديال انهم يبغيو يديروا هما السلطه ديالهم، بما فيه تدهرق. وهذه في التاريخ ديال البشريه كامله ملي النضال العمالي كيتطور وكيولي العمال عندهم ثقه اكثر في القدرات ديالهم، كتظهر اشكال ديال التنظيم عماليه خاصه اكثر ديمقراطيه، الاشكال ديال الديمقراطيه المباشره ديال اللجان المنتخبه في اماكن العمل، ديال لجان الاضرابات اللي كتحول لمجالس عماليه الى اخره. وهذا الشيء راه عوده بسيطه للتاريخ ديال البشريه كيبين لنا كاين دائما هذا الميل لدى كافه العمال عبر العالم ديال ابتكار اشكال ديال الديمقراطيه خاصه بهم الى اخره. اذا باختصار هذا انا في نظري الاطار العام، اما التنبؤات في نظري مستحيله بذاك المعنى ديال يقول لوحدها بشكل حاسم ها الوضع فين يقدر يتطور. تيبقى الدور ديال المناضلين
من الموقع مناش تنهضر منه انا يعني ديال الكادحين ديال الطبقه العامله، هو انه هذيك الثورات اللي جاريه في مصر خاص دفعها لاقصى ما يمكن توصل ليه من التجذر لوضع حد نهائي للسلطه ديال البرجوازيه ولنازع الملكيه ديال البرجوازيه لتحقيق المطالب ديال الشعب. هذا الشيء راه ما كاينش حلول اخرى. الحلول الترقيعيه لن تكون مفيده للبرجوازيه لانها غادي تعطيها نفس باش تحافظ على السيطره ديالها اقل ولا اكثر. اذا لو كنا حنا في مصر اللي كان كيخص اللي مطروح علينا هو هذا الاحتجاج ديال الكادحين ديال العمال والاضرابات، تعميمها، تجديرها من حيث المطالب ديالها، تسييسها باش توصل للمنتهى ديالها. وباش نرجعوا للوضعيه ديال المغرب، وغادي نتفادى نهضر في تونس باش ما نكثرش، لان تقريبا الخصوصيات لا تختلف كثيرا. فيها مشكل حتى هي ديال القياده ديال الثوره. ما كاينش حزب يساري قوي جدا اللي يقدر يقود هذيك العمليه ويشطب هذوك اصحاب النهضه من السلطه ويدير سلطه ديمقراطيه حقيقيه بالمواصفات اللي تكلمت عليها. باش نرجع للمغرب، هذا الوضع الان اللي كاين، المخزن الدوله الملكيه كتستنفذ الحلول ديالها. هذا الشيء اللي داروا متصوا به يعني الموجه ديال 20 فبراير اللي هي الحكومه ديال عبد الاله بن كيران غادي يبان للناس، والمخزن براسو يساهم في افقاد الاعتبار بطريقه باش كيتعامل معها وكيسحب لها القصص من تحت رجليها. غادي تستنفذ هذه الحلول هذه، غادي يعاود يطرح السؤال عند الناس في المغرب، العموم ديال المواطنين، ديال اشنو هو الحل، اشنو هو يعني البديل ديال هذا الشيء. وهنا خص القوى ديال اليسار تكون عندها جاهزيه، يعني تقترح هي البديل وتقترح ولو على الاقل البدايات ديال هذاك البديل. وطبعا هذا الشيء راه لا يمكن يكون خارج يعني الفعل اليوم في النضالات العماليه اللي جاريه في المغرب على بساطتها وعلى الاشكالات والتعقيدات اللي كتواجهها والدرجه ديال التبقرق اللي وصل المنظمات ديال الطبقه العامله. راه احد الرافعات الرئيسيه ولا رقم واحد يعني بان المغرب يمشي فعلا نحو الديمقراطيه هو النضال العمالي يعني المشاركه ديال العمال بقوه في هذه السيروره النضاليه، واللي طبعا استطاع المخزن يتفاداها لانه كاينه قيادات نقابيه متواطئه معها. لا يمكن في نظري استعمال شي تعبير اقل من التواطؤ بهذا الشيء اللي وقع، لانه اول حاجه دارتها الملكيه قبل ما تفكر لا في الدستور ولا اي حاجه اخرى هو اسبوع بعد الانطلاق ديال حركه 20 فبراير، النهار 27 فبراير المعتصم يعني واحد من السواعد اليمنى ديال الملك يستقبل القياده النقابيه باش فعلا يوضع خارج هذه الديناميه بتنازلات بوعود، وكاين تواطؤ انهم فعلا ذوك القيادات العماليه مع الاسف هما القيادات اللي عندنا الان، ما عندناش شي حاجه اخرى. بدل ما تكون هذه هي الفرصه التاريخيه لدفع النضال العمالي ويتلاقى يعني ويتسيس ويتلاقى مع الروافد الاخرى ديال النضال الاجتماعي اللي كاين في المغرب باش نستطيعوا حنا واخيرا نحققوا تغيير حقيقي في المغرب، فضلت حساباتها الخاصه لانها في اداه امتيازات وعندها مصالح ديالها خاصه بها انها تتعاون مع المخزن، وعطاته على طبق من ذهب هذيك الهديه ديال تحييد الحركه العماليه والحركه النقابيه من هذاك الصراع اللي كان غادي يشهدوا المغرب، واللي كان طبعا غادي يكون اقوى بكثير من مجرد الاحتجاج في الشارع، لانه دون بخس يعني تقدير التظاهر في الشارع والاحتجاج والوقفات الى اخره والمظاهرات، راه كاين سلاح اقوى بكثير من الاحتجاج في الشارع اللي هو توقف الماكينه ديال الانتاج والاداره. يعني توقف الماكينه والانتاج عنده واحد المفعول اخطر بكثير من اي مظاهره، هذا دون طبعا البخس. وطبعا راه هذا الاشكال ديال النضال تتلقح ماشي كنفكروا حاجه على حاجه، ولكن بغينا غير نبينوا لان مع الاسف هذا الشيء ما عاشوش المغرب من نهار بدات 20 فبراير. القوه الخارقه اللي كاينه عند الطبقه العامله اللي دخلت صراعات بحال هذه، لان الا وقفتي المرصد ديال الدار البيضاء لان كاينه نقابه مناضله تما، وقفتي المواني والقطاع البنكي، غير هذوك امثله. علاش؟ لانه بغيتي تغيير جذري وبغيتي اسقاط الاستبداد، راه غادي يكون عندك واحد الواقع ما عمره ما كان عند المظاهرات كل اللي عاشها المغرب، لانه كتوقف فعلا الاليه والدواليب ديال هذه الدوله هذه في الاقتصاد في الاداره في كل شيء. اذا باختصار احد المقدمات والمفاتيح الرئيسيه ديال ان هذا النضال في المغرب يمشي من دروس 20 فبراير هذه الموجه النضاليه اللي عاشها المغرب هو النضال العمالي يتقدم وتحل الاشكالات ديالو، ويلعبوا المناضلين ديال اليسار الدور ديالهم في هادشي. وهو مع الاسف دور ما كيلعبوش، لانه بحال الكونفدراليه الديمقراطيه الشغل اللي هي احدى
دونك غنكمل هذه الفكره وغادي نحدث لان داير كثير ما يتقال. اذا قلت القياده النقابيه وبالخصوص انا يعني تنوض على اليسار امام المسؤوليات ديالو، وهذه الهضره قلتها البارح في الندوه اللي كانت في الرباط، دارتها الحركه ديال الدعم، هذاك الهيئه ديال الدعم حركه 20 فبراير. اليسار، تجمع اليسار اللي كانوا في الرباط يتحمل هو كهيئات سياسيه المسؤوليه. علاش؟ لانه هو اللي ماسك بالزمام ديال الامور في الكونفدراليه الديمقراطيه الشعوب. لان البارح تيهضروا رفاق من اليسار على انه تم تحييد الحركه النقابيه في الديناميه النضاليه. انا قلت لهم علاش انتم كتهضروا؟ لا، راه انتم اللي مسؤولين عليها، راه المناضلين ديال هذه الاحزاب هم اللي يقودون هذيك النقابه، وكان بالامكان ديالهم لو كان هذيك الاراده السياسيه عندهم تاخذ الامور مجرى اخر. فانا وهما هذاك الشيء دار، وهذا طبعا تنقولوا حنا لهذوك المناضلين كرفاق ديالنا يعني حنا كنعتبروا مسطره معاهم في نفس الجهه ديال الخندق، يعني كتيار مناضل يساري ثوري صغير، راه ماشي كنبداو نقدحوا في عباد الله، تنقولها من منطلق انه حنا راه مناضلين ديال نفس الجهه، كلنا لهذا الجهه ضد الدوله ديال الاستبداد، ضد الدوله ديال الاستغلال الى اخره. وتحيه وشكرا، وسمحوا لي راه الامور كلها. شكرا استاذ اسماعيل منوزي على المداخله القيمه. كلمه الاستاذ محمد السادسي.